الله يحفظك. Etsy، شرح بسيط. Etsy اخي الكريم هو عبارة على واحد المتجر، متجر ديال هذا المتجر هذا هو عبارة على سوق. Etsy بغيتي شرح مبسط، انا ندقدق معاك الشرح. Etsy هو عبارة على واحد السوق. هذا السوق هذا كيتباع فيه واحد النوع محدد ديال les produits، او يعني هو معروف كيتباع فيه واحد النوع ديال les produits. اشنا هو هذا النوع ديال ال produit؟ هو ما يسمى بال handmade، او المنتوجات اللي مصنوعة باليد، بحال مثلا البلاغي، بحال مثلا الصيكان، بحال مثلا النحاس، بحال مثلا البديع، بحال مثلا يعني شي حاجة اللي هي handmade. خاصك تعرف صديقي انه على برا الناس كيقدروا الحاجة اللي مصنوعة باليد، لانه في عصر الاله وفي عصر انه مجموعة من الحوايج ولات كتصوب بالاله، ولا واحد النوع الجديد ديال المنتوجات اللي ولا عنده واحد الاقبال وعليه واحد يعني كيتباع بواحد الثمن طالع، وهو اللي كيتسمى ال handmade. راه حتى دابا في السيارات كاين مثلا، المهم لا ما ندخل معكم في هذا الاطار. مثلا كاين شي سيارات مثلا تيقول لك اودي هاد السيجات وهاد الشيء راه مصنوع باليد، راه مطروس باليد، راه مصنوع باليد. داكشي علاش كتلقى هذاك الاصدار غالي في الطوموبيلات. نفس المسالة دابا هما عندهم شي حاجة اللي هي، والناس اللي كتعيش. المهم انا امريكا هذه نكونفيرميها لكم، اوروبا الله اعلم. دابا مثلا شي حاجة كتصاوبها الاله كتبقى مرخص، شي حاجة اللي غيقادها بنادم بيديه كتبقى غالية. حتى في المصاوبه غير ال jardinage مثلا، واحد السيد غيجي ويقطع لك الشجار في الفيلا وهذا كيتبقى غالي. علاش؟ حيت كيخدم بيديه. شي حاجة تخدم بالاله تصاوبها غير الاله ما فيهاش تدخل باش تبقى رخيصة. اذا من هذا المنطلق هذا الناس ولاو كيقبلوا على انهم يشريو شي حوايج. مثلا كيشري مثلا بوفا مثلا في ميريكان دايرة، الا بغيتي تشريها في ميريكان مثلا ملي كاينه 250 دولار، 300 دولار، 500 دولار هي بوفا. هنا في المغرب دايرة 200 درهم، 300 درهم. اذا هاد الناس ولاو واش كيديروا؟ كيحاولوا انهم كيبغيو يشريو هاد المنتجات اللي هي مصنوعة باليد. فهو مثلا كيشري واحد البوفا مغربية وكيحطها في الصالون ديال دارو. بطبيعة الحال كاين بعدا، المهم كاين بعض النقاط فيما يخص ال produit وطريقه التصوير ديالو وال marketing ديالو، ما علينا هذا موضوع اخر. المهم كيبغي مثلا واحد ال produit، كيبان ليه واحد البوفا مثلا في المغرب كتباع، كيشدها كيشريها كيحطها في دارو، وكي تيكون مع العائلة ديالو لهنا تيقول لهم هذا ال produit هذا راه من المغرب، راه مصاوب باليد، راه 100% يد، راه من جلد ديال الماعز. يعني تيعاود لهم على القصة ديال هذاك ال produit. هذا هو المنطلق ديال Etsy. اذا ال Etsy انت كتعرض فيه منتجات ديال الصناعة التقليدية مثلا، او لا منتجات انت كتصاوبها وكيجيو كدير لها ال marketing وكيجيو الناس يتقداو عندك. هاد الصناع التقليديين علاش؟ حيت هما محتاجين تيتسناو واحد السائح يجي لمراكش باش يتقدى. دابا راه ما بقيناش كنهضروا في هادشي، راه ممكن تبيع هذيك الساعة ديالك Etsy. Etsy على سبيل المثال راه ممكن تبيع فيه الصناعة التقليدية. سير Etsy.com وكتب مثلا pouf ولا Moroccan pouf ولا دير Moroccan carpet ولا كتب اي حاجة تما، راه غيبانوا لك مغاربة كيبيعوا تما. وسير شوف شحال المغاربة كيبيعوا تما، سير شوف شحال. والله علاش كتشوف؟ علاش انا كنوترك؟ انا نوريك دابا كاع. حنا كنهضروا على جائحة كورونا وما سببت هادشي. علاش التجارة الالكترونية؟ هادشي علاش خاص انت كتاجر تفكر في التجارة الالكترونية. واخا حنا نمشيو دابا سيداتي وسادتي نمشيو نشوفوا Etsy. هذا واحد المتجر اللي هو عالمي، اللي ممكن اي واحد يكري فيه واحد ال store ديالو، متجر ديالو. واخا نديرو حنا هنا بوف، ها هما هادو تيتباعوا 150 درهم 200 درهم في الصمارين. ها هما، واش هادو ولا ماشي هادو؟ ياك هما هادو. ها مبيوعه منهم 12 حبه، ها هي تيبيعوهم ب 1059 درهم. الله يرضي عليك، تيبيعوهم ب 1059 درهم. ها هادي كتشريها 200 درهم 150 درهم في الصمار. ها انت بوفات، ها بيربير شحال بيع؟ 49 32. ها انت البوف، ها سميتو بوفات بيربير شحال بيع؟ 213. ها انت هادي ها هي شحال بيع منها؟ 1736. ها هي 1736 pièce اللي بيع، تيبيعهم ب 408 درهم. ها هما هنا 1029 pièce بيع. ها هي هادي، ها هي ها هي ها هي شحال بيع منها؟ بيع منها 475. اخي المراكشي او الناس اللي الناس فاس، الناس مراكش، الناس اللي كيديروا الصناعة التقليدية واللي واقفة الحالة بسبب كورونا، ها فين تيبيعوا الناس، ها فين تيبيعوا. واخا نكليكو مثلا على هاد البوفه هادي، نشوفوا الناس اش يقولوا هنا. ها انت، ها القول، ها just wow، received the two poufs very fast، I was like، ها هما القول شارين هنا. اذا ملي كنهضروا على التجارة الرقمية كنهضروا في هذا الشق هذا. عوض انك دابا انت عندك السلعه، عوض ما تبيعها في واحد المتجر ودابا السياحة واقفة وانت جالس تقول واقع عباد الله القضية حامضه، خاصك توجه للتجارة الرقمية. خاصك تحاول انك تقرا شوية التجارة الرقمية وتحاول. التجارة الرقمية هو كيفاش غنصاوب store بحال هذا، كيفاش ندير الاعلانات الرقميه، كيفاش ندير ال SEO، يعني واحد المتجر كيفاش نجيب ليه واحد ال organic traffic. هادشي اللي خاصك تقرا، هادشي اللي خاصك تقرا، فهمتيني؟ فهادشي اللي خاصك انت دابا. راه ما يمكنش انه راه كلشي كيتباع هنا، راه غير هاد Etsy كلشي كيتباع. راه ما يمكنش تلقاو، ما يمكنش تطيح لك في راسك اش كيتباع هنا، كلشي كيتباع، وسلعه مغربية كتباع هنا. داكشي علاش حنا محتاجين هاد Morocco Now. خاصنا حنا شي ما خاصنا صراحة يكون واحد الدعم ديال انه يكون عندنا شي متجر مغربي بحال هاد Etsy هذا، بحال هذا، ويدار ليه الاشهار في دول الخليج، ويدار ليه الاشهار هذا باش يكون عنده واحد ال organic traffic من دول الاجنبية. ما علينا، المهم هذا هو هذا كفكرة بالنسبة للاخ اللي سولني على التجارة الرقمية. راه كيما قلت لكم كلشي كيتباع هنا، كلشي كيتباع هنا، ما يمكنش اصاحبي. راه اي حاجه، اي article طاح لك في راسك كاينه هنا مغربية. واخا سؤال، واش كاينين مغاربة هنا مثلا؟ الناس في مراكش، كيفاش كاينين الناس في مراكش كيبيعوا؟ واش كاينين الناس في مراكش كيبيعوا في هذا ال site هذا؟ كاينين، كاينين. Déjà انا في المكتب ديالي استقبلت بزاف ديال الناس.